حبايبي طلاب الصف الرابع الابتدائي جريد 4. النهاردة هنكمل مع بعض الجزء الثاني من يونت 3 lesson 3. الجزء الثاني من يونت 3 lesson 3. يلا نكمل مع بعض. How plants clean air. How plants clean air. يعني ايه؟ يعني ازاي النباتات بتنظف الهواء. How plants clean air. زي ما اتفقنا مع بعض واخدنا في الجزء اللي فات من الليسن ده ان النباتات البلانتس بتاخد ايه؟ بتاخد من الهواء الكربون ديوكسيد وبتدينا الايه؟ الاكسجين اللي احنا بنتنفسه. تمام؟ هي دي من الاخر طريقة تنظيف الهواء، يعني ازاي النبات بايه؟ بينظف او بينقي الهواء. تمام؟ نبتدي نقرا مع بعض الدرس. People need oxygen so we can breathe. People need oxygen so we can breathe. يعني ايه؟ people الناس need بيحتاجوا الأكسجين so لذلك we can breathe نحن نستطيع أن نتنفس. تمام؟ يبقى احنا بنحتاج ايه يا ولاد عشان نعرف نتنفس؟ أكسجين ولا كربون دايوكسيد؟ برافو، بنحتاج الأكسجين. نكمل مع بعض. In our cities the air is polluted. In our cities the air is polluted. يعني ايه؟ in our cities يعني في المدن بتاعتنا the air الهواء is polluted يكون ملوث. ليه الهواء عندنا في المدن ملوث يا ولاد؟ because of factories and cars. because of factories and cars. because of يعني بسبب factories، برافو اخدناها يعني المصانع، and و cars اللي هي الايه؟ العربيات، السيارات. عوادم يعني السيارات والايه؟ والعوادم اللي بتطلع من الايه؟ من المصانع، هي دي اللي بتعمل تلوث الهواء، هي دي اللي بتخلي الايه؟ الاير polluted. air polluted اللي هو تلوث الهواء. تمام؟ there is a lot of carbon dioxide in the air. there is a lot of carbon dioxide in the air. يعني ايه؟ there is هناك a lot of الكثير من كربون دايوكسيد ثاني اكسيد الكربون in the air فين؟ في الهواء. طيب فهمنا من دي ايه؟ فهمنا ان احنا في المدينة اللي احنا عايشين فيها بيبقى فيه طبعا عربيات كتير جدا، وبيبقى فيه مصانع كتير بينتج عنها عوادم اللي هو الدخان اللي انتوا بتشوفوه ده بيلوث الهواء. تمام؟ بيطلع ايه؟ ثاني اكسيد الكربون، كربون ديوكسيد، كربون دايوكسيد. يبقى نقولها مرة تانية مع بعض. People need oxygen so we can breathe. In our cities the air is polluted. ليه؟ because of factories and cars. There is a lot of carbon dioxide in the air. نيجي بقى لتاني جزئية. Plants take carbon dioxide from the air. Plants take carbon dioxide from the air. يعني plants النباتات بتأخذ كربون دايوكسيد ثاني اكسيد الكربون from the air يعني من الهواء. The plant cells need carbon dioxide. The plant cells need carbon dioxide. يعني the plant النبات، خلايا النبات the plant cells need بتحتاج كربون دايوكسيد يعني ثاني اكسيد الكربون. لو رجعنا مع بعض تاني للجزء اللي انا كنت شرحته، الجزء الاولاني الفيديو اللي قبل ده على طول في الدرس، قلنا ان البلانتس بيحتاج ايه يا ولاد؟ برافو عليكم، 3 حاجات. ايه هما؟ السانلايت والووتر والكربون دايوكسيد. سانلايت برافو، والووتر والكربون دايوكسيد. فاول حاجه بيحتاجها النبات ايه؟ كربون دايوكسيد عشان يدينا بعد كده ايه؟ الاكسجين. طيب ليه بيحتاج اصلا الكربون دايوكسيد؟ to make nutrients for the plant. to make nutrients for the plant. to make بيصنع nutrients المواد المغذية for the plant يعني النبات. يبقى ليه النبات يا ولاد بيحتاج الثاني اكسيد الكربون كربون دايوكسيد علشان يصنع المواد المغذية اللي هو ايه؟ بيحتاجها. يبقى the plant cells خلايا النبات need carbon dioxide to make nutrients for the plant. خلايا النبات بتحتاج ثاني اكسيد الكربون عشان تصنع الايه؟ المواد المغذية النبات محتاجها عشان يقدر يكبر وينمو. تمام؟ نكمل مع بعض. The plants النباتات also make oxygen.
النباتات في الاخر بتصنع الايه؟ الاكسجين. plants in our houses and parks give us oxygen to breathe. plants in our houses and parks give us oxygen to breathe. يعني ايه؟ plants النباتات in our houses في بيوتنا and parks والايه؟ والحدائق او الجناين give us بتعطينا oxygen الاكسجين to breathe عشان ايه؟ نتنفس. علشان كده يا ولاد لما احنا بنروح مكان فيه شجر كتير او الجنينه طبعا بتبقى مليانه زهور كتير واشجار والارض بتبقى لونها اخضر، بنحس ان احنا قادرين نتنفس كويس. ليه؟ لان الاشجار بتاخد من الهواء ثاني اكسيد الكربون وبتدينا الايه؟ الاكسجين. يبقى البلانتس بتعمل ايه؟ بتاخذ كربون ديوكسيد وبتدينا ايه؟ give us ايه؟ اكسجين. برافو. تاني، البلانتس بتعمل ايه؟ take carbon dioxide from the air and give us ايه؟ oxygen. برافو عليكم. نكمل مع بعض. in some cities في بعض المدن like Paris and Milan زي باريس. like هنا احنا عارفين ان like يعني يحب. like هنا بمعنى مثل، تمام؟ زي يعني. باريس and Milan باريس وايه؟ وميلان. people are growing plants on apartment buildings. people are growing plants on apartment buildings. يعني ايه؟ people الناس are growing بيزرعوا. نركز مع بعض. are growing دي زمن ايه؟ البريزنت continuous. برافو. اللي هو am و is و are بلس الفيرب بلس ing. شطار. تمام؟ يعني حاجة بتحصل ولسه ايه؟ مستمرة. يبقى people are growing plants on apartment buildings يعني بيزرعوا النباتات فين؟ on apartment buildings يعني في ايه؟ في بداية البنايات، يعني في دخلة كل بناية، في دخلة كل عمارة كده، وبيزرعوا النباتات. ليه؟ علشان هم عارفين يا ولاد أهمية النباتات دي في ان هم يخلوا الجو أحسن وينظف الجو زي ما قلنا فوق. تمام؟ ونعيد مع بعض تاني ان النبات البلانت بيأخذ ايه؟ كربون دايوكسيد ثاني اكسيد الكربون and give us وبيعطينا oxygen اللي هو الاكسجين. These plants keep the buildings cool and help with air pollution. These plants keep the buildings cool and help with air pollution. يعني ايه؟ These plants هذه النباتات keep بتحافظ the buildings cool يعني على ان الايه؟ البنايات دي تبقى cool يعني هواها نقي. تمام؟ and help with وبتساعد على ايه؟ air pollution بتساعد على انها تخفف من ايه؟ برافو، من تلوث الهواء. اخدنا air pollution في الوردس اللي فاتت يعني تلوث الهواء. يبقى النباتات لما بيزرعوها يا ولاد فين؟ في الابارتمنت buildings بتعمل ايه؟ ترد عليا وتقولي يا مس these plants keep the buildings cool بتحافظ على البنايات هواها نقي and help with air pollution وبتساعدنا على ان احنا نتخلص من ايه؟ من تلوث الهواء. برافو عليكم. The people who live in the buildings can breathe cleaner air. The people who live in the buildings can breathe cleaner air. يعني ايه؟ The people الناس who live اللي بيعيشوا in the buildings في البنايات دي في العمارات دي يعني كان بيستطيعوا breathe يتنفسوا cleaner air يعني هواء أنظف. طبعا لما الجو بيبقى لطيف شوية والأكسجين في الهواء في الإير بيبقى نسبته أعلى أكيد هقدر أتنفس كويس. لكن لما افتكروا معايا كده وانتوا راكبين عربية مثلا أو ماشيين في مكان زحمة هتبقوا حاسين بالخنقة علشان عوادم السيارات بتبقى أكتر فبيبقى كربون ديوكسيد بيبقى إيه؟ نسبته أعلى. يبقى احنا دلوقتي أخدنا وظيفة النبات إيه؟ هفضل أقولها لكم مرة واثنين وثلاثة عشان تركزوا فيها معايا. النبات بينقي الهواء بيساعدنا على clean air. plants clean air. ازاي النبات بيأخذ كربون دايوكسيد and give us ايه؟ oxygen. النبات بيعمل ايه؟ plants take carbon dioxide and give us ايه؟ oxygen. الاكسجين ده احنا محتاجينه في ايه؟ عشان نتنفس to breathe. اوكي؟ وعرفنا دلوقتي ان احنا لما نزرع
بلانتس كتير هنخلي الهواء ايه؟ انضف، cleaner air. وده اللي بيحصل فين؟ في باريس وميلان. تمام؟ يا ريت طبعا كلنا لو نقدر نزرع مثلا ورد في البلكونه، ده هيخلي الهواء ايه؟ انضف. واحنا بنشوف ده كويس. بنشوف برضو دلوقتي ناس كتير على سطح البيوت بيبداوا يزرعوا علشان يبداوا يخلوا الهواء انضف. لو حابين نريح نفسنا شويه بنروح الجنينه او الحديقه علشان نتنفس هواء انضف. ليه؟ علشان النبات هو اللي بينظف الهواء. تمام؟ نقرا مع بعض تاني القطعه كده بالراحه، ويا ريت تكون فهمتوا معايا، واي حد عنده سؤال يا ريت يقول لي. تمام؟ How plants clean air. How plants clean air. People need oxygen so we can breathe. People need oxygen so we can breathe. In our cities, the air is polluted. ليه؟ مهم جدا السؤال ده. The air is polluted فين؟ في السيتيز. ليه؟ Because of factories and cars. يبقى why the air is polluted in the cities. هتقولي ايه؟ Because of factories and cars. Because of factories and cars. Okay? There is a lot of carbon dioxide in the air. There is a lot of carbon dioxide in the air. تاني حاجة، plants take carbon dioxide from the air. The plant cells needed carbon dioxide to make nutrients for the plant. The plants also make oxygen. Plants in our houses and parks بتعمل ايه يا ولاد؟ Plants in our houses and parks بتعمل ايه؟ Give us oxygen to breathe. يبقى النباتات اللي في بيوتنا وفي الحدائق بتعمل ايه؟ Give us oxygen to breathe. برافو عليكم. In some cities like Paris and Milan, people are growing plants on apartment buildings. Okay? قلنا بيعملوا كده ليه؟ لأن these plants keep the buildings cool. These plants keep the buildings cool and help with air pollution. يبقى ليه الناس في باريس وميلان بيزرعوا النباتات في البنايات دي؟ Because the plants keep the buildings cool. The plants keep the buildings cool and help with air pollution. And help with air pollution. بتساعد على حدة ايه؟ تلوث الهواء. برافو. The people who live in the buildings can breathe cleaner air. The people who live in the buildings can breathe cleaner air. نكمل مع بعض يا ولاد بقى، نبتدي نحل الاكسرسايز اللي على الليسن ده. اوكي؟ exercises on lesson 3. exercises on lesson 3 يعني تمارين على الدرس ايه؟ الثالث. انا عايزاكم دايما ما تبصوش في ولاد كتير بشوفهم معايا هنا بيحلوا على طول، بيقولوا طب ما هو باين ان هو تشوز اهو بختار على طول. لا، انا عايزاك وعايزاكي تركزوا جدا ان انت تقروا السؤال. ممكن يكون طالب حاجه انت مش فاهمها او طالب حاجه زياده عن اللي تشوز. فياريت يا ولاد بجد تركزوا في النقطه دي كويس جدا علشان تقدروا تحلوا صح. تمام؟ اول question عندي بيقول read the text again and choose A or B. read the text again and choose A or B. read اقرأ the text يعني النص اللي فات ده، again يعني مرة كمان، and choose واختار، هنختار A أو B. تمام؟ number 1 عندنا بيقول لي what is in the nucleus. what is in the nucleus. مين فينا فاكر يعني ايه nucleus؟ برافو. nucleus اللي هي النواة. النواة دي اللي هي كانت فين؟ في الايه؟ في البلانت سيل. فاكرين البيكتشر اللي خدناها؟ فاكرينها؟ قلنا البلانت سيل عبارة عن ايه؟ بيكتشر كبيرة كده كان فيها ايه؟ برافو، كان فيها نيوكليوس اللي هي النواة. النواة كانت عبارة عن ايه؟ information about the plant، معلومات عن ايه؟ النبات. وكان فيها كمان ايه؟ الكبيرة دي الكبيرة اكبر حجم اللي هي الايه؟ vacuole. vacuole الفجوة العصارية. كان فيها ايه؟ كانت بتحتوي ايه؟ it contains water، بتحتوي على المية اللي محتاجها النبات. تالت حاجة كان فيها ايه؟ الكلوروبلاستس. برافو، البلاستات الخضراء اللي كانت ايه؟ بتخلي النبات لونه ايه؟ اخضر. وكان في ايه كمان في البلانت سيل؟ كان عندك الجدار اللي بيحاوط بالخلية اللي هو ايه؟ سيل وول. برافو، سيل وول. وقلنا ان هو وظيفته ايه؟ ان هو بيحمي الخلية
protect ايه the cell. تمام. نبتدي بقى نحل مع بعض. what is in the nucleus. what is in the nucleus. ايه اللي موجود في النواة. نمبر ايه بيقولك gases like oxygen and carbon dioxide. gases اخدناها يعني غازات like مثل الاكسجين وثاني اكسيد الكربون. لا طبعا. نمبر بي بيقولك information about the plant. معلومات عن النبات. برافو. ده اللي احنا خدناه عن ايه؟ عن النيوكليوس. تمام. نمبر 2 what is in the vacuole. what is in the vacuole. ايه اللي موجود في الفجوة العصرية؟ كلوروبلاستس ولا ووتر؟ طبعا ووتر. نمبر بي لان الكلوروبلاستس اصلا ده جزء تاني في الايه؟ في السل. تمام. نمبر 3 why do you think the cell wall is important. why do you think the cell wall is important. يعني ليه انت بتفكر او بتعتقد ان حائط الجدار الخلية مهم. ليه جدار الخلية مهم؟ اكيد عشان يحافظ عليها يحميها. تمام. نمبر A it protects the cell يعني عشان بيحمي الخلية. ولا it makes the cell green. it makes the cell green ولا بيخلي الخلية لونها اخضر. لا طبعا اللي بيخلي الخلية لونها اخضر هي الايه؟ برافو الكلوروبلاستس. تمام. it makes the cell green. يبقى السيل وول بيعمل ايه؟ it protects the cell. السيل وول بيعمل ايه؟ it protects the cell. يبقى نمبر 3 عندنا الاجابه بتاعتها هتبقى نمبر ايه؟ نمبر A. برافو حبايبي. يلا بينا بقى نبتدي نحل ايه؟ تاني سؤال في الاكسرسايز. بس يا ريت اللي ما حضرش معايا شرح الايه الجزء الاول من lesson 3 unit 3 يرجع للفيديو اللي قبل ده على طول علشان يقدر يحل معايا الاكسرسايز. بقول تاني اللي ما حضرش معانا الفيديو بتاع شرح lesson 3 unit 3 الجزء الاول يرجع له تاني قبل ما يحل معانا الاكسرسايز عشان يقدر يفهم احنا بنحل ايه. تمام. يلا بينا نبتدي مع بعض. read and number. read and number. read اقرأ and و number يعني رقم. مديني هنا 4 sentences 4 جمل و 4 pictures 4 صور. بيقول لي ايه؟ ان انا اقرا كل sentence اقرا كل جمله واختار الايه البيكتشرز المناسبه ليها. تمام. هنا السنتنس دي كانت بتتكلم عن ايه؟ كانت بتتكلم عن السيدز اللي النبات ايه بتخرج منه. اتفقنا معاكم انا وانتوا مع بعض وقلنا ان النبات بينتج ايه؟ البولين في الفلاور، بينتج حبوب اللقاح. تمام. حبوب اللقاح دي المسؤوله عن انتاج الايه؟ السيدز. تمام. وقلنا ان السيدز دي بتطلع ايه؟ travel away from the plant، بتخرج برا البلانت. وقلنا ان هي ليها 3 حاجات. يبقى السيدز اللي بتخرج من النبات ليها 3 حاجات، يا اما بتتحرك في الرياح في الوايند. وقلنا ان السيدز دي بتبقى ايه؟ very light. شطار، انتوا لسه فاكرين اهو كويس جدا. او ليها حل تاني انها بتلتصق بفرو الحيوانات stick to animals fur. برافو. وبعد كده الحيوان بيتحرك والسيدز دي ايه؟ عليه. تمام. تالت حاجة ان السيدز دي ممكن تطفو على المية float on ايه؟ on water. واتفقنا ان السيدز دي مالها بتبقى دايما big and light. big and light. تاني نقول مع بعض. قلنا ان النبات بينتج حبوب اللقاح البولن، والبولن دي هي المسؤولة عن انتاج البذور السيدز. البذور دي بتخرج من النبات وقدامها 3 طرق. قدامها ايه؟ 3 طرق. الطريقة الاولانية ان السيدز دي تتحرك في الوايند في الرياح، ودي بتكون سيدز ايه؟ very light. very light. تاني حاجة قدامها انها بتلتصق بايه؟ بفرو الحيوان. تمام. وبعد كده الحيوان بيتحرك وهي عليه، يبقى stick to animals fur. بتلتصق بايه؟ بفرو الحيوان. وبعد كده الانيمالز ده بايه؟ move بيتحرك and takes seeds ايه؟ with them. بتاخد الايه؟ البذور دي معاها. تالت حاجة قدامها البذور هي ايه؟ انها بتطفو على المية float on water. float on water. واتفقنا ان اللي بتطفو على المية دي بيبقى ليها خاصتين، ايه هما؟ big and light. يبقى السيز اللي بتعمل فلوت على الووتر مالها big and light. تمام. انا عملت لكم مراجعة سريعة عليها. يلا بقى نبتدي ايه؟ نحل بالراحة. عندنا هنا نمبر 1 a plant produces pollen in flower. a plant produces pollen in flower
يعني النبات بينتج حبوب اللقاح فين؟ في الزهرة. It uses pollen to make a new seeds. It uses بتستخدم الحبوب اللقاح البولن to make لكي تصنع new seeds ايه؟ بذور جديدة. The seeds البذور travel away بتنتقل from the plant بتنتقل من ايه؟ من النبات. The seeds need a new place to grow. The seeds need a new place to grow. The seeds يعني البذور need تحتاج a new place مكان جديد to grow علشان ايه؟ تقدر تنمو. طيب يبقى احنا كده اتكلمنا في sentence 1 ان ايه؟ ان البلانت بينتج حبوب اللقاح. حبوب اللقاح دي بتنتج البذور وبعدين البذور دي بتنتقل من الايه؟ من النبات. فين بقى البيكتشرز المناسبة ليها هنا في الفور بيكتشرز اللي قدامك؟ نمبر A ولا B ولا C ولا D؟ فكروا معايا كده. برافو، هتبقى نمبر D. واضح جدا ان الزهرة الفلاور قدامك اهي مالها بتنتج ايه؟ حبوب اللقاح البن وبينتج منها ايه؟ البذور السيدز. يبقى نمبر 1 الاجابة بتاعتها ايه؟ D. نمبر 1 الاجابة بتاعتها D. شطار. نيجي بقى لنمبر 2. some seeds بعض هذه البذور can move in the wind. can move in the wind تستطيع أن تتحرك في الرياح. These seeds هذه البذور are very light خفيفة جدا. ندور بقى على الصورة اللي مناسبة لإيه؟ نمبر 2 فين؟ نمبر A ولا B ولا C؟ فكروا معايا شوية. برافو، نمبر A. ليه؟ عشان لقينا الزهرة والبذور طالعة منها بتطير تمام في الايه؟ في الوايند. تتحرك فين؟ في الوايند، لان هي دي بتبقى very light. يبقى الاجابه بتاعت نمبر 2 هي بيكتشر نمبر A. 2 هي بيكتشر نمبر A. شطار. نيجي بقى لنمبر 3. some seeds can stick to an animal's fur. some seeds can stick to an animal's fur يعني بعض هذه البذور تستطيع ان تلتصق بفرو الايه؟ الحيوان. تمام. The animals الحيوانات move and take the seeds with them. The animals move and take the seeds with them. The animals الحيوانات move بتتحرك and take وبتأخذ ايه؟ the seeds البذور with them معاها. طيب فين بقى البيكتشر اللي بتقول لي ان في animal وفي ايه؟ بذور على ايه؟ على الفرو بتاعها. نمبر B ولا C؟ فكروا معايا. برافو، هي نمبر C، لان هو عندنا هنا في دوج وهتشوفوا على الفرو بتاعه الفير بتاعه على راسه ايه؟ في ايه؟ بذور، في ايه؟ زي حاجات كده على ايه؟ على الفير بتاعه. تمام. يبقى اجابة نمبر 3 هي بيكتشر نمبر C. اجابة نمبر 3 هي بيكتشر نمبر C. نكمل مع بعض. sentence رقم نمبر 4. other seeds can float on water to find a new place to grow. other seeds can float on water to find a new place to grow. يعني ايه؟ other seeds يعني باقي البذور can float تستطيع ان تطفو on water على المية زي ما قلنا. ليه؟ to find عشان تلاقي يعني a new place to grow مكان جديد علشان تنمو. these seeds زي ما اتفقنا are usually big and light. these seeds are usually big and light. طبعا ما عادش قدامي هنا غير بيكتشر نمبر B. واضح جدا قدامي ان في سيدز اهي بتطفو فلوت ايه؟ اون ووتر. ركزوا معايا، عندك في سيد كبيره شويه بتطفو اون ايه؟ اون ووتر. يبقى دي نمبر B. يبقى اجابه سؤال رقم 4 هو البيكتشر ايه؟ نمبر B. يبقى نقولهم تاني مع بعض. نمبر 1 هتبقى نمبر D. نمبر 2 هتبقى نمبر A. نمبر 3 هتبقى letter C. نمبر 4 هتبقى B. تمام كده. نبتدي بقى دلوقتي في question number 3. look and complete with the words in the box. look and complete with the words in the box. look يعني انظر and complete واكمل with اكمل بايه؟ the words بالكلمات in the box في الايه؟ في البوكس اللي مديهولك قدامك ده. مديك هنا الوردز عبارة عن ايه؟ water ماء، wash يغسل، roots جذور،
ريتس اللي هي ايه؟ عيدان قصب السكر، برافو عليكم. هومز اللي هي البيوت او المنازل. كلين ينظف. انا عايزاكم دايما لما يجيلكوا سؤال زي كده تطلعوا معنى كل كلمة قدامكم علشان تبقوا فاهمين وانتوا بتحلوا الايه. برافو، وانتوا بتحلوا الايه القطعة اللي قدامكم كل كلمة تستخدموها ازاي. ولو لقيتوا كلمة مش عارفينها ما خدتوهاش قبل كده مش عايزاكم تتخضوا خالص، يعني عايزاكم تعملوها عليها اكس صغيرة كده عشان تبقوا سايبينها على جنب. لو عرفتوا تحلوا الباقي ممكن تفهموها من سياق الايه الكلام، يعني مش عايزه اي حد يتخض من اي كلمه حتى لو ما اخدهاش قبل كده. تمام يا ولاد؟ يلا بينا نبتدي بالراحه. How can reeds clean water؟ How can reeds clean water؟ فاكرين لما اخدنا ان roots of the reeds اللي هي جذور قصب السكر بتعمل تنظيف للميه؟ فاكرين الجزئيه دي؟ هي دي الجزئيه اللي هنحل عليها النهارده. يبقى how can reeds كيف تستطيع عيدان القصب او الخيزران clean water تنظف الماء. تمام؟ هي نفس القطعة بالظبط اللي احنا قريناها قبل كده وهنقراها تاني بالراحة واحدة واحدة مع بعض. Plants can help us in many ways. Plants can help us in many ways يعني plants النباتات can help تستطيع أن تساعدنا in many ways في ايه؟ في حاجات كتير أو بطرق عديدة. تمام؟ For example كالمثال some plants can not dirty water. some plants can ايه؟ dirty water. some plants بعض النباتات كان تستطيع ايه؟ dirty water المياه المتسخة. بتعمل ايه؟ يعني هو فوق اصلا في الايه؟ قال لي how can reeds clean water. يبقى some plants بتعمل ايه؟ بتعمل كلين للووتر. بعض النباتات بتعمل ايه؟ بتنظف المية. تمام؟ يبقى الإجابة عندي some plants can clean تنظف dirty water. شطار. نكمل. we use water in our ايه؟ we use water نحن نستخدم الماء in our ايه؟ for many things لأشياء عديدة. بنستخدم الماء فين؟ في بيوتنا. شطار. homes. تمام؟ homes HOMES. تمام؟ يبقى we use water in our homes for many things. بنستخدم المية في بيوتنا لأشياء كتيرة. قلناها زي ايه؟ we cook with water نحن نطبخ بالايه؟ بالماء. ايه our hands؟ بنعمل ايه الهاندس بتاعتنا لإيدينا؟ بنعمل ايه؟ wash. برافو عليكم. wash our hands. تمام؟ and take a shower وبناخد ايه؟ دش. تمام؟ when dirty water leaves a house. when عندما المياه المتسخة leaves تغادر a house بتغادر البيت، ايه اللي بيحصل؟ it goes in a big pipe. زي ما قلنا قبل كده انها بتذهب او بتتحرك فين؟ في انبوبة كبيرة، في ماسورة كبيرة. تمام؟ in some places في بعض الاماكن the pipe takes الماسورة دي بتاخد the dirty water to a special tank. بتاخد الماء المتسخة لإيه؟ فاكرين؟ شطار. لخزان خاص. تمام؟ at the top of the tank يعني في قمة التانك ده there are هناك ايه؟ ايه بقى اللي بيعمل كلين للووتر؟ الريدز. شطار. يبقى التانك ده بيبقى على قمته ايه؟ الريدز زي ما اتفقنا قبل كده. يبقى there are reeds بيبقى فيه موجود على قمة التانك ايه؟ عيدان القصب او الخيزران. تمام؟ the نقط of the reeds clean the water. the نقط of the reeds clean the water. the roots طبعا يعني اتفقنا ان جذور عيدان القصب هي اللي بتعمل الكلين للووتر، هي بتعمل عملية تنظيف الايه؟ المية. خليكم مركزين كويس جدا في النقطة دي لان اهم نقطة. the roots of the reeds clean the water. the roots of the reeds clean the water. شطار. the plant cells خلايا النبات in the roots في الجذور بتعمل ايه؟ make nutrients for the plant. خلايا النبات في جذور قصب السكر اوكي make nutrients بتصنع المواد المغذية for the plant للنبات. تمام؟ farmers الفلاحين can use ايه؟ بيقدروا يستخدموا ايه؟ the clean ايه to grow fruit and vegetables.
farmers الفلاحين can use يقدروا يستخدموا the clean water. برافو، يقدروا يستخدموا المية بقى النظيفة to grow علشان يزرعوا فروت الفاكهة and vegetables والخضروات. شطار. يبقى هي دي القطعة اللي احنا كنا قلنا عليها قبل كده برضو، زي ما اتفقنا معانا ان احنا لازم اللي ما حضرش معانا الجزء الاول من شرح lesson 3 unit 3 يا ريت يرجع له قبل ما يحل اكسرسايز عشان يبقى فاهم انا بتكلم في ايه. تمام؟ نقولها بقى مع بعض اخر مرة. How can reeds clean water? People can help us in many ways. For example, some plants can clean dirty water. We use water in our homes for many things. We cook with water, wash our hands, and take a shower. When dirty water leaves a house, إيه اللي بيحصل لما المية دي بتسيب البيت؟ It goes in a big pipe. It goes in a big pipe. In some places, في بعض الأماكن, the pipe takes the dirty water to a special tank. At the top of the tank, there are reeds. At the top of the tank, there are reeds. برافو عليكم. The roots of the reeds clean the water. The plant cells in the roots make nutrients for the plant. Farmers can use the clean water to grow fruit and vegetables. نبتدي مع بعض بقى نحل question number 4. Look and match the descriptions of the words. Look and match the descriptions to the words. يعني ايه؟ look انظر and match ووصل the descriptions يعني الوصف، يعني بيديك هنا كلمات وبيديك الوصف بتاعها وعايزك تعمل ايه؟ match بينهم وبين بعض. تمام؟ number 1 مديك polluted. اخدنا polluted يعني ملوث. اوكي. number 2 مديك oxygen الاكسجين. number 3 مديك carbon dioxide اللي هو ثاني اكسيد الكربون. طيب number 1 polluted ملوث. نشوف بقى الايه الاختيارات اللي عندي عبارة عن ايه. number A بيقول لي a gas in the air that people need to breathe. يعني إيجاز الغاز in the air في الهواء ذات الذي people الناس need to breathe بتحتاجه عشان ايه؟ تتنفس. ايه يا جماعة؟ ايه يا ولاد معايا الغاز اللي احنا بنحتاجه عشان نتنفس؟ الاكسجين ولا كربون دايوكسيد؟ برافو، الاكسجين طبعا، مش محتاجة تفكير. يبقى نمبر A هنوصلها بنمبر 2. تمام. oxygen ايه هو؟ gas in the air that people need to breathe. برافو. طيب اللي بعديه بقى gas in the air that plants use to make their food. gas in the air that plants النباتات use to make their food. يبقى غاز في الهواء اللي النبات بتحتاجه علشان تصنع ايه؟ الطعام بتاعها. ده ايه؟ اكسجين ولا كربون دايوكسيد؟ ايوه كده، كربون دايوكسيد، ثاني اكسيد الكربون. زي ما اتفقنا ان احنا بنحتاج ايه؟ الاكسجين عشان ايه؟ نتنفس. انما النباتات البلانتس بتحتاج ايه؟ كربون دايوكسيد. تمام. نيجي بقى، يبقى هنا نمبر بي هنختار لها نمبر 3. نمبر 3 هتبقى نمبر بي. اوكي. نمبر 1 بقى polluted هي اللي هتبقى dirty from factories and cars. يعني هي الحاجات العوادم اللي ناتجة عن المصانع والايه والعربيات. تمام كده. يبقى polluted نمبر 1 polluted ملوث، هنعمل له ماتش مع نمبر سي dirty from factories and cars. اوكي. نمبر 2 oxygen ايه هو؟ a gas in the air that people need to breathe. نمبر 2. نمبر 3 carbon dioxide اللي هو a gas in the air that plants use to make their food. اوكي. يبقى 1 هنعمل له ماتش بايه؟ 1 هنعمل له ماتش بسي. 2 هنعمل له ماتش بايه؟ 2 هنعمل له ماتش بايه؟ 3 هنعمل له ماتش بايه؟ بي. تمام كده. اتمنى ان انا اكون وصلت لكم المعلومه بالراحه. احنا دلوقتي خلصنا الجزء ده
وان شاء الله اي حد مش يعني في اي حاجه مش فاهمها يكتب لي، وانا ان شاء الله هرد عليه وهفهمها له. وانتظروني ان شاء الله في الفيديو الجاي في lesson 4 ان شاء الله. عايزاكم تستعدوا كويس عشان نبتدي ندخل في lesson 4 unit 3. ويا رب شرحي يكون عجبكم يا ولاد، واتمنى انتوا كلكم تذاكروا كويس ان شاء الله.